يستحب أن يصوم 6 أيام من شوال بعد ما يصوم رمضان. قوله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر، يعني صام السنة كلها، لأن الحسنة ب10 أمثالها. رمضان عن 10 أشهر، و6 أيام عن شهرين، والسنة 12 شهرا. هذا معنى قوله صلى الله عليه وسلم: فكأنما صام الدهر، يعني السنة. نعم.